السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن الهجرة عن طريق لم شمل عائلي. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للبرنامج هو أكيد كإجابة عن تساؤلات مهمة تتعلق بإجراءات تقديم طلبات معاملات لم شمل للأهل، سواء للأزواج أو للأبناء، وكذلك للوالدين والإخوة. إذن هناك تحديات لازم أننا نضرب لها ألف حساب وحساب عندما نقدم على طلبات معاملة لم شمل داخل الولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة. وأكيد كل من يريد التقديم على طلبات هجرة للأهل أي لم شمل عائلي، كل هذا يتم بالولايات المتحدة الأمريكية لدى مصالح الهجرة. هناك مرحلتان مهمتان: المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وهناك المرحلة الثانية والتي تعنى بمصلحة الهجرة National Visa Center. هذه المرحلة هي مهمة، تستقبل الملف مكتمل الوثائق المتعلقة بالمهاجر المقدم لأهله، وكذلك للمهاجر المراد لم شمله إلى أمريكا. وأكيد هذه المرحلة عندما تنتهي بشكل نهائي من دراسة ومعالجة الملف، يرسل الملف إلى خارج الولايات المتحدة لأجل أكيد استقبال المعنيين بتقديم طلبات معاملات لهم لأجل الحصول على موعد للمقابلة، وأكيد لأجل إتمام إجراءات الأخيرة والحصول على تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة عن طريق لم شمل عائلي. إذن التحديات هي مؤكد سوف نجدها من البداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم، هذا أكيد. فئات لم شمل عائلي تختلف فئة عن فئة من حيث يعني الإجراءات التقديم، من حيث المدة المنتظرة، إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي يسلكها الملف من البداية إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. التحديات ضروري ومؤكد سوف يجدها كل مهاجر مقدم على طلبات لم شمل لعائلته، ولكن هذه التحديات ممكن لنا التغلب عليها في حالة أنه هناك أكيد توفر يعني مؤهلات وشروط في المهاجر، لأن المهاجر هو الذي سوف يوضح لنا هل ممكن أن الملف سوف يسير إلى مسار جيد وآمن مطمئن. المهاجر نؤكد على الذي قدم سواء لزوجته أو لأبنائه أو لإخوته أو للوالدين. هذا للتأكيد. المهاجر المقيم بالولايات المتحدة في حالة أنه قدم وتتوفر فيه جميع المؤهلات والشروط، أكيد كل شيء يتم مرور الكرام، والتحديات سوف نجدها تسلك يعني مسلكا يعني بدون عراقيل، بدون مشاكل. وأكيد المدة المنتظرة كما سبق الذكر تختلف من فئة إلى أخرى. مثلا فئات لم شمل الأزواج قد تأخذ مدة أقصر، كذلك الأبناء الذين هم غير متزوجين إذا قدمنا لهم المدة ليست بالطويلة. بالنسبة لم شمل الوالدين كذلك المدة ليست بالطويلة. أما عن لم شمل الأبناء الذين هم متزوجين، المدة سوف نجدها طويلة كمدة منتظرة إلى أن نتمم الإجراءات للحصول على الفيزا. كذلك لم شمل يعني الإخوة فئة F4 تأخذ مدة طويلة للحصول على الفيزا. إذن كل فئة أكيد مدة منتظرة. قانون يعني في الشكل، ولازم على المهاجر الذي قدم عليه أن يقدم وهو متأكد بأنه تتوفر فيه جميع الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي إذا أراد أن تمر
أمور تقديم طلبات معاملات لم شمل لأهله، مرور الكرام بدون مشاكل. أما بالنسبة للمهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة، سواء الذين لديهم جرين كارد أو لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، في حالة أنكم غير متأكدين من المؤهلات التي سوف نجدها تتبع الجنسية أو الجرين كارد، وهذه المؤهلات أو الشروط هي غير مكتملة، أكيد سوف تجد تحديات. هذه التحديات هي التي قد تشكل عرقلة ومشكل، وكذلك مدة منتظرة قد تطيل هذه المعاملة التي قدمناها لأهلنا بالولايات المتحدة، لأن هناك بعض الملفات ممكن أنها تأخذ وقتا طويلا أكثر من المدة المحددة، والموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. هذا يعتبر تحديا قد يقف حاجزا أمام المهاجر الذي قدم على طلب لم شمل لأهله بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد أسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل في تأخر طلبات معاملات لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية هي متعددة وكثيرة، وسبق لنا ومختلفة أكيد، وسبق لنا أن وضحنا هذه النقاط التي سردتها عليكم كتحديات وعراقيل عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، وأكيد هذا يعنى بطلبات معاملات لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن التحديات ضروري ممكن لبعض المهاجرين أنهم سوف يلقونها في طريقهم، ولكن ممكن التغلب عليها في حالة أننا قدمنا من البداية بنظام وانتظام. كذلك لازم أن نعرف كل ما هو مطلوب منا قبل التقديم على طلبات لم شمل عائلي بأمريكا، لأن هناك بعض الإخوة والأخوات قد تتأخر عليهم طلبات لم شمل عائلي، وهذا له أسبابه وله المشاكل التي تسبق هذا التأخير. إذن التقديم المبدئي هو الذي سوف يوضح لنا هل الملف سوف يسير في مسار آمن بدون عرقلة بدون مشاكل، أم أنه ممكن للملف هو به مشاكل قد تشكل التأخير والتعطيل، وكذلك هذا يعود إلى عدم الالتفات والانتباه من ما هو مطلوب منا قبل التقديم على طلبات معاملات لم شمل لأهلنا بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن التحديات التي ممكن أن نجدها أمامنا ضروري ومؤكد ممكن، ولكن هناك تحديات قد نجدها كما وضحت قبل قليل تعرقل وتقف حاجزا، ويتطلب هذا من المهاجر أن يشتغل ويشتغل لأجل إتمام طلب معاملات لم شمل لأهله، أي أنه ممكن يطلب منه وثائق تثبت أشياء مهمة كالكفالة، وكذلك متعلقة بوضعه المعيشي بالولايات المتحدة إلى غير ذلك. إذن التحديات هي سوف نجدها واردة وموجودة، فقط على المهاجر إذا أراد أن يتفادى هذه التحديات التي ممكن أن يجدها أمامه، لازم أن يضبط أوراقه قبل التقديم على طلبات لم شمل عائلي. وننصح الإخوة والأخوات الذين ليس لديهم فكرة عن كيفية تقديم طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية للأهل، سواء للأزواج أو الأبناء أو الإخوة أو الوالدين، فننصح لكي تستعينوا وأكيد تقوموا بتكليف محامي هجرة. أكيد هذا سوف يسهل عليكم المراحل المبدئية، وسوف يسلك بكم إلى مسار آمن مطمئن، لن تجدوا مشاكل سواء في مسار الملف في المرحلة الثانية أو المرحلة الأخيرة، لأن محامي الهجرة قد يوضح لكم
كل ما هو مطلوب منكم، بدون أنكم أكيد تخسروا وقتكم وتخسروا أشياء وأشياء وأنتم في غنى عليها. ونؤكد على الإخوة الذين ليس لديهم فكرة عن التقديم على طلبات لم شمل عائلي من البداية، لأن البداية هي التي تسلك بنا إلى بر الأمان. أي التقديم في أول وهلة عندما نقدم طلبنا لدى مركز الهجرة والمواطنة، هذا التقديم المبدئي هو الذي ممكن أن يمهد لنا الطريق. ولا ننسى بأن المرحلة الثانية كذلك تتطلب منا أن ننظر ونعيد النظر في كل صغيرة وكبيرة مطلوبة منا، ونؤكد على الوثائق التي تطلب من المهاجر الذي هو مقدم لأهله. وكذلك يعني هناك وثائق مهمة سوف تطلب منكم متعلقة بالمهاجر أو الشخص الذي هو مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء كانت زوجة أو أبناء متزوجين أو غير متزوجين، وكذلك للإخوة والوالدين. إذن حذاري حذاري من كل ما هو فيه خطأ قد يكلفكم الكثير والكثير، ويكلفكم التأخير والتعطيل. وكذلك الملف سوف نجد فيه تحدي وتحدي، وهذا التحدي لازم التغلب عليه، وهذا سوف يؤخر المراحل المتعلقة بالفئة التي أنتم مقدمون عليها. أكيد، لأن هناك بعض يعني كما وضحت لكم قبل قليل بعض فئات معاملات لم شمل العائلي قد تأخذ مدة منتظرة موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي كأقصى حد. للأسف المدة قد تزيد فوق من المدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، وهذا عامل عائد لأن هناك مشكل هو الذي قد تسبب في تأخير طلب معاملة لم شمل أهلنا، كيفما كانت هذه الفئة التي نحن مقدمون عليها. إذن التحديات المتعلقة بطلبات معاملات لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي واردة، وضروري لازم أننا نتقبل التحدي ونشتغل بضوابط من البداية إذا أردنا أن نسلك يعني أو يسلك مسار ملفنا بأمان، بدون عرقلة، بدون مشكل. وأكيد نستفيد من الوقت المحدد من طرف قانون الهجرة الأمريكي بدون أنه الملف يتأخر ويتعطل. وأكيد هذا سوف يقلق، وسوف تجدوا أنفسكم بأنكم قد تأخرتم عن يعني إكمال إجراءاتكم في الوقت المحدد الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحتها واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة ببرنامج اليوم، ونؤكد على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة، ممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع وتعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.